وجبه كما قلت لكم، حاجه مالحه، وصفه مالحه. هنا عندي قطع تاع الدجاج على حسب عدد افراد العائله، ولا ممكن ديري غير مرصو برك للبنه، هنا انت والامكانيات ديالك. راني رايحه نتبل هذاك الدجاج. عندي فيه البنات فلفل الكحل، زنجبيل، كركم، شويه بزاف تاع القزبر المرحي، وشويه تاع الكمون. تحبوا ديروا توابل خاصه بالدجاج تاني لكم الاختيار، انا ما درتش. حطيت عليها شويه زيت، واحد زوج مغارف برك، باش هذيك الزيت تعاوني باش هذوك التوابل يلصقوا في هذاك الدجاج. هنا درت شويه توم بودره، اعشاب منسمه، مغرفه صغيره معمره تاع البابريكا ولا العكري الحلو. نخلطوهم هكذا مليح مليح. انا هذاك لاكويس هذه كنت فتحتها شويه هكذا، ولا درت فيها فتحات باش تشرب لي مليح مليح هذيك التتبيله. دونك هكذا الدجاج هذاك راهو واجد هكذا تكوتي. هنا البنات خديت لا كوكوط مينوت ديالي، شعلت عليها النار. راني رايحه نحط فيها شويه تاع الزيت، واحد 3 ولا 4 مغارف تاع الزيت. حطيت عليهم هنايا واحد حبه بصل متوسطه في الحجم، مقطعه هكذا كيما راكم تشوفوا الى جوانح. نحاول هكذا شغل نقلي شويه برك هذاك البصل، يعني قسمه يتغلف برك بهذيك الزيت. ومن بعد فوقه مباشره راني رايحه نحط هذوك قطع تاع الدجاج بهذه الطريقه هذه. هنا زدت وريقات تاع الرند، انا الرند راه خلاص لي بقاو لي غير هذوك الوريقات الصغار دوك مازال ماشي حتى نشري. ومن بعد زدت عليهم هنا البنات عندي حبه طوماطيش تاني متوسطه في الحجم، كنت قشرتها، نحيت لها الزريعه وقطعتها الى قطع صغيره. زدت عليهم شويه تاع المعدنوس. هنا عندي زوج فصوص تاع الثوم اللي درتهم بهم بالقشره ديالهم هكذا باش الثوم هذيك ما تتحرقش. هذاك لو ريسيبيون اللي دوزنت فيه الدجاج البنات نزدت له شويه تاع ما سخون هكذا باش نريكوبيري كامل هذيك التوابل، حوالي هكذاك نص كاس، ما نكتروش الماء، ونفرغوه على هذاك يعني على هنا فوق داخل الكوكوطه ديالنا، ولكن ماشي على الدجاج هذاك. هنا حطيت لو سوبور تاع الكسكاس تاع الكوكوطه، وحطيت من الفوق لوبيا خضراء يعني باش طيب لي على هذيك لا فابور اللي تطلع من البنه تاع الدجاج. هنا نغلق على لا كوكوط مينوت ديالي. شوفوا انا لا كوكوط دائما يعني بعد ما نغسلها ما نحبش نخلي فيها هذاك الجوان الداخل، يعني من الاحسن نحيوه باش يشد لنا مده طويله. غلقت على لا كوكوط مينوت ديالي، درتها في نيميرو 2 كيما راكم تشوفوا معايا هكذا باش طيب لي تمتم. وبمجرد ما لا كوكوط مينوت ديالنا تبدا تخرج في النفس كيما راكم تشوفوا ويطلع هذاك لو بوطون روج، هنايا نقص للنار على خاطر ما درناش بزاف الماء. نقص للنار نخليها متوسطه الى قليله، ونحسب لها البنات 4 ساعه، يعني نحسبوا ملي تبدا تصفر لا كوكوط مينوت ديالنا. بعد ما جازت 4 ساعة حليت لا كوكوط مينوت ديالي، نخرجوا لها قبل هذاك الهواء ولا هذاك الضغط اللي يكون لداخل، نروحوا معاها غير بالعقل بالعقل حتى نوصلوا وين كاين هذيك العلامه تاع لا فابور هكذا، باش يعني نتفاداو هذاك الضغط اللي يخرج ضربه واحده، وما نحلوهاش حتى يهبط هذاك القفله هذيك. دونك هنا بعض الاخوات اللي يقولي ورينا كيفاش نستعملوا لا كوكوط مينوت. دونك هذه فقط بعض الافكار اللي نتقاسمها معكم، خاصه الناس اللي ما يعرفوش يستعملوا هذا النوع تاع لي كوكوط. كيما شفتوا البنات نحيت هذاك الدجاج اللي طاب، وهذيك اللوبيا اللي فارت على البنه تاع الدجاج نعاود نرميها داخل هذيك لاصوص باش تشرب كامل البنه. بهذه الطريقه هذه خياتي راكم رايحين تحصلوا على لوبيا خضراء بصل وطوماطيش بالدجاج من اطيب واروع ما يكون. راح تجي مجمره، تجي محمره معسله كانها طابت في الفرن. وهاي ليك اللوبيا ديالنا بصل وطوماطيش بالدجاج في طبق التقديم. شوفوا حتى اللون ديالها يجي بزاف شباب بهذه الطريقه هذه، ميم الشكل ديالها شوفوا كيما يقولوا ما تعبزت ما تخسر الشكل ديالها ما والو، يعني طيب ما شاء الله. والصلصه تاع حاجه ثاني بزاف خاطره للتقديم هكذا من الفوق نحطوا هذاك الدجاج بهذه الطريقه هذه، نزيدوا لها من الفوق رشه تاع المعدنوس، تحبوا تزيدوا معاها بطاطا مقليه ولا بطاطا محمره في الفرن، يعني راح تكون وجبه غداء ولا وجبه عشاء ولا اروع. واش نقول لكم خياتي جات بزاف بزاف بنينه، نتمنى تجربوها بهذه الطريقه هذه وتستمتعوا بها. انا كنت في لاكوكوط مينوت ديالي فورت اللوبيا، تقدروا في مكان اللوبيا ديروا بطاطا وديروها بنفس الطريقه وتجي هايله. هنايا انا كنت دقتها بالفرشيطه، بصح بيني وبينكم هذه راهي تاع تغماس تاع مطلع الله الله ماشي تاع فرشيطه. هنا حبيت برك نقول لكم على هذوك الفصوص تاع الثوم، يعني ما نرميوهم، شوفوا نخرجوهم من القشره ديالها، ويعني حتجي بزاف بنينه الثوم هذيك. وهذاك الدجاج ثاني كي طاب هذيك التتبيله وكامل
يطيب الطري ويطيب ما شاء الله. يعني وجبة عشاء كما شفتوا ما تاخذش من الوقت